ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا وسهلا بيكم. انا محمد جمال ودي قناة معلومات وتقنيات. قبل اي حاجة حابب اهنيكم بقدوم شهر رمضان، اعاده الله علينا وعليكم بالخير والبركات. حابب اشكر كل التعليقات وان شاء الله هلبي طلباتكم قريب باذن الله. فيديو النهاردة هنتكلم مع بعض ونوضح ازاي نقدر نعمل عملية تقسيم للهارد بدون برامج. لو انت اول مرة تشوفنا يا ريت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد بنقدمه، ولو الفيديو عجبك تضغط لايك. ويلا بينا نخش في الشرح على طول. طب يا شباب، ده هارد اللابتوب مساحته 1 تيرا بايت. هنروح دلوقتي نعمل له عملية توصيل بالجهاز ونشوف ازاي هنعمل عملية التقسيم للهارد بدون اي برامج. خلينا دلوقتي نعمل عملية التوصيل للهارد بالجهاز ونشوف مع بعض. طب يا شباب، وصلنا دلوقتي الهارد بتاعنا بالجهاز اهو كده. خلينا بقى نتابع مع بعض الشرح على الكمبيوتر. دلوقتي بعد ما وصلنا الهارد بتاعنا في الجهاز اللي عاوزين نعمل له عملية التقسيم، والمميز في الموضوع ان احنا هنعمل عملية تقسيم للهارد بدون تسطيب او تثبيت اي برامج على الجهاز علشان نعمل عملية التقسيم. وهنستخدم الادوات المرفقه في نسخه الويندوز علشان نعمل عمليه التقسيم للهارد. هروح دلوقتي اضغط على ذيس بي سي دبل كليك. هنلاحظ مع بعض ان الهارد اللي ظاهر معانا هو الهارد الخاص بالجهاز اللي احنا شغالين عليه. الله، امال فين الهارد اللي انا عملت له عمليه التوصيل في الجهاز علشان اقوم بعمليه التقسيم؟ طبعا يا صديقي دلوقتي انت بتقول ان انا اشتريت هارد مش سليم والراجل باعهولي على اساس ان هو مش سليم. طبعا الكلام ده مش مظبوط. عاوز اقول لك يا صديقي العزيز ان اي هارد جديد بيبقى غير مهيأ وغير مؤهل. غير مؤهل وغير مهيأ يعني ايه الكلام ده؟ يعني الهارد بيحتاج مني ان انا اعمل له عمليه تهيئه وتأهيل علشان يبدأ يقرا معانا بالطريقه اللي احنا شايفينها دي. ده هارد مؤهل ومهيأ دلوقتي وقاري معانا. اقدر دلوقتي اعمل له نقل للبيانات او اخد منه بيانات. هنشوف مع بعض ازاي هعمل عمليه تهيئه وتاهيل للهارد بتاعي علشان يقرا معايا. كمان هنشوف مع بعض ازاي واحنا بنعمل عمليه التهيئه اقدر من خلالها اعمل عمليه التقسيم للهارد بتاعي. خلينا دلوقتي نقفل الصفحه دي ونروح على طول على ذيس بي سي. لو انت بتستخدم ويندوز 10 زي حالاتي او ويندوز 11 تابع معانا الشرح، ولو انت بتستخدم ويندوز اكس بي هتلاقي عندك ماي كمبيوتر هتتابع معانا الشرح والخطوات واحده في جميع النسخ. هنيجي هنا نضغط على ذيس بي سي ونقف عليها ونضغط كليك يمين. هنيجي وننزل عند مانج ونقف عليها ونضغط كليك شمال. هتفتح معانا الصفحه كده بالطريقه دي. هاجي عند ديسك مانجمنت هي اللي قبل الاخيره دي وهاجي واضغط عليها كليك شمال. هتفتح على طول معانا الصفحه بالطريقه دي. في خطوه ثانيه ممكن اخش من خلالها. اقفل الصفحه دي واروح على السيرش هنا وهكتب واخد مسافه مانج. ممكن ما اكملش الكلمه. هلاقي عندي ظهر كرييت اند فورمات هارد ديسك بارتيشن. هاجي اقف عليها واضغط كليك شمال. هتبدا تحمل معانا الصفحه. هنا بيقول لي ديسك مانجمنت. هكبر الصفحه كده. هنلاحظ على طول مع بعض ان احنا عندنا الهارد اللي قاري معانا قدامنا دلوقتي هو الهارد بتاع الجهاز اللي احنا شغالين عليه بمساحه 298 جيجا. عندنا هنا اول بارتيشن السي، وعندنا بارتيشن الاي، وعندنا بارتيشن الاف. طبعا البارتيشنات دي احنا شفناها لما دخلنا على ذيس بي سي. ولو جينا هنا وقفنا على البارتيشن الاي وضغطنا عليه كليك شمال هنلاحظ ان هو بيعمل لي خطوط وبيعرفني ان انا دلوقتي واقف على البارتيشن ده وبيعرفني ان انا كده محدده. لو جينا وقفنا على بارتيشن الاف هنلاحظ ان الخطوط اتنقلت هنا وبيعرفني ان انا واقف دلوقتي على البارتيشن ده. هنلاحظ كمان عندنا ان الهارد الواحد تيرا اهو بمساحه 931 جيجا. طبعا ببارتيشن واحد واخد اجمالي المساحه هنا 931 جيجا. كمان هنلاحظ ان اللون الاسود هنا بيعرفني ان البارتيشن والهارد ده غير مؤهل وغير مهيأ. لازم نعمل له عمليه التهيئه علشان يبدا يقرا معانا. لو جينا هنا لاحظنا الهارد اللي فوق البارتيشنات بتاعته واخده الوان، يعني البارتيشنات دي مؤهله ومهيئه معايا ان انا اقدر اعمل لها عمليه نقل للبيانات والمعلومات او اخد منها بيانات او معلومات. فدلوقتي هنيجي مع بعض ونشوف ازاي هنعمل عمليه التهيئه للهارد ده. هاجي اضغط عليه كده ضغطه كليك شمال. هنا هتبدا عمليه الخطوط تتنقل معايا ويعرفني ان انا واقف على البارتيشن ده. هاجي دلوقتي اضغط كليك يمين بالماوس. هنا هتظهر معايا قائمه هختار منها اول اختيار نيو سيمبل فوليوم وهضغط عليها كليك شمال. هتفتح معايا الصفحه بالطريقه دي. هاجي اضغط على نيكست. هتفتح على طول معايا الصفحه دي. والصفحه دي مهمه جدا يا شباب ونركز كويس جدا مع بعض علشان هنشوف ازاي هنبدا من خلالها نعمل عمليه التهيئه والتقسيم للهارد. قيمه البارتيشن بتاعي دلوقتي اللي هو البارتيشن بتاع الهارد الواحد تيرا بيقول لي اجمالي مساحه 953,000
1867 ميجا بايت. وهنا لازم نركز يا شباب ان احنا هنا بندخل القيم بتاعتنا في عمليه التقسيم بالميجا بايت مش بالجيجا، وهنشوف ازاي. طبعا احنا عاوزين دلوقتي نفهم الاول ونعرف ان الواحد جيجا بايت بيساوي 1024 ميجا بايت، يعني كل 1 جيجا بيساوي 1024. طيب انت دلوقتي حضرتك عاوز تعمل تهيئه للبارتيشن بقيمه الاجمالي القيمه دي، ولا عاوز تعمل عمليه تقسيم للهارد؟ دي بقى انت اللي حضرتك بتحددها. يعني انت دلوقتي عندك لو لاحظت ان القيمه هنا دلوقتي اهي هي نفس القيمه اللي تحت. لو انت عاوز ان الهارد بتاعك يكون ببارتيشن واحد اللي هو نفس القيمه اللي احنا شايفينها دي، هتيجي حضرتك على طول هتضغط على نيكست وتتابع معايا الخطوات. هتبدا عمليه التاهيل للبارتيشن ده، يبقى عندك الهارد بتاعك هيبقى ببارتيشن واحد. طيب انا دلوقتي مش عاوز اعمل البارتيشن اعمل تهيئه للبارتيشن واحد، لا انا عاوز اعمل عمليه تقسيم. طيب دلوقتي هنروح نفتح على طول مع بعض الاله الحاسبه كالكوليتر. هنا هكتب كالكوليتر كده، وهنا هتبدا تظهر معايا، هضغط عليها كليك. طب يا سيدي هنا عايزين نعمل بارتيشن باجمالي مساحه 200 جيجا، يبقى هنكتب ادي ال 200. طبعا احنا زي ما احنا قلنا ان كل جيجا بتساوي 1024 ميجا بايت، يبقى هضرب فيه هنا 1024 ميجا بايت واضغط على الانتر. هيديني القيمه اللي هو محتاجها مني علشان يعمل لي بارتيشن باجمالي مساحه 200 جيجا. هو محتاج مني 204800 ميجا بايت، يبقى هنروح على طول نكتب هنا في الخانه دي واجي اقول له ان انا عاوز اعمل 204800. طبعا دي قيمه الهارد الاجماليه، وهنا احنا هنقتص منها 200 جيجا. يبقى انا بكتب هنا عندي المساحه اللي انا عاوز اقسمها او اعمل لها تقسيم من الهارد بتاعي. فهاجي دلوقتي واضغط على نيكست. هنا بيقول لي على طول ان انا سميت لك البارتيشن بتاعك بحرف الدي. اقدر من هنا افتح واختار اي حرف انا عاوز احدده، وليكن مثلا حرف الام. هاجي بعد كده اتابع معاه واضغط على نيكست. هنا بيقول لي انا هعمل عمليه تهيئه وفرمطه للبارتيشن اللي احنا هننشئه. اقول له اوكي مفيش مشاكل. هاجي عندي هنا اقدر احدد كده واعمل تسميه للبارتيشن ده بجانب ان انا اديته حرف. هكتبه مثلا جمال. كتبنا هنا اسم البارتيشن بتاعي. هاجي بعد كده اضغط على نيكست. هنا بيديني المعلومات والبيانات اللي هتتم على البارتيشن اللي انا نشاته. هنا بيقول لي ديسك 2، يعني الهارد رقم 2 اللي احنا شغالين عليه، اللي احنا عملنا له عمليه التوصيل في الجهاز. وهنا اجمالي المساحه بتاعته اللي احنا كتبناها هنا 204800 ميجا بايت. وعندنا هنا الحرف اللي بيرمز ليه البارتيشن حرف الام. عندنا هنا الاسم بتاع البارتيشن اسم جمال اللي احنا حددناه. ولو نزلنا كده هيقول لي ان هو هتتم عمليه الفرمطه والتهيئه للبارتيشن ده. هنا بيقول لي يس. هاجي اضغط على فينيش. هنا هنلاحظ اللي هو هيتم عمليه اهو بيتم عمليه الانشاء والفرمطه للبارتيشن ده باجمالي مساحه 200. هنا بدأ على طول. لو نلاحظ هنا اهو البارتيشن اتهيأ معانا وقرا هنا باسم جمال وبالحرف الام اللي احنا حددناه باجمالي مساحه 200 جيجا. يبقى احنا كده قدرنا ننشئ بارتيشن جديد. هنا المتبقي معايا في الهارد هنا بيقول لي اجمالي مساحه 731 جيجا. خلونا نعمل مع بعض دلوقتي بارتيشن تاني ونتابع الخطوات تاني ونشوفها. هاجي اقف كده. انا لسه مش واقف على البارتيشن زي ما احنا قلنا، انا كده لسه ما حددتش. اول ما اضغط على كليك شمال هيديني عمليه الخطوط ويعرفني ان انا واقف على البارتيشن ده. وهنا الفرق اللون هنشوف هنا اللون. بصوا هنا الهارد لما عملنا البارتيشن وعملنا له عمليه التهيئه، بصوا اللون هنا اختلف عن اللون الاسود ده. هنا القيمه معايا لسه مش ظاهره. لو جينا هنا فتحنا ماي كمبيوتر هنلاحظ المساحه اللي ظاهره معانا بس هي ال 200 جيجا اللي احنا عملنا لها عمليه التهيئه والتاهيل هي اللي ظهرت معانا. واقدر ادخل على البارتيشن ده كده عادي جدا وانقل فيه البيانات. دلوقتي خلونا نقفل ونروح نعمل بارتيشن جديد. هاجي اقف على البارتيشن ده وهنا عملنا عمليه الخطوط. اضغط كليك يمين واجي عند زي ما احنا قلنا نيو سيمبل فوليوم واضغط عليها كليك شمال. هتبدا تفتح معانا القايمه كده. هاجي اضغط على نيكست. هنا هيديني القيمه زي ما احنا قلنا. بيقول لي اجمالي مساحه البارتيشن دلوقتي 749066. هنا طبعا عندي هتلاقي نفس القيمه هنا بيكون هو قاريها اوتوماتيك. لو انت عاوز تعمل عمليه التهيئه للبارتيشن ده وتخلي الهارد بتاعك ببارتيشنين بس، لو انت عاوز تعمل عمليه تقسيم للنقطه دي زي ما احنا قلنا هنروح نفتح الاله الحاسبه دلوقتي على طول ونصفر. هنعمل اجمالي مساحه للبارتيشن تاني مثلا باجمالي مساحه 150.
في زي ما انت عارف معايا احنا قلنا ان الواحد جيجا بيساوي 1024 ميجا بايت، يبقى هكتب قيمه ال 1024 ميجا وهنا واضغط على زرار الانتر، هيديني ويقول لي انا عاوز قيمه منك باجمالي مساحه 153600 ميجا بايت. يبقى انا هاجي واكتب هنا القيمه 153600 تمام كده. اوكي، هاجي اضغط على النكست وهنا بيقول لي انا حددت لك بردك البارتيشن بحرف الدي. طيب يا سيدي شكرا. ممكن برضو تفتح وتختار اي حرف انت عاوزه وليكن الار، وهاجي اضغط على النكست. هنا بيقول لي بردك هعمل فورمات وتهيئه للبارتيشن ده، هقول له اوكي. هاجي هنا بعد كده واعمل تسميه للبارتيشن بتاعي، هكتب علي واجي بعد كده اضغط على النكست. هنا بيديني البيانات والمعلومات اللي هتتم على انشاء البارتيشن ده. هنا بيقول لي ده الديسك رقم 2 يعني الهارد رقم 2 اللي احنا شغالين عليه، وهنا عندنا اجمالي المساحه اللي احنا هنعملها بيقول لي 153600 ميجا بايت. هنا كمان عندنا الحرف بتاع البارتيشن حرف الار اللي احنا حددناه. هنا كمان سمينا اسم البارتيشن باسم علي. كمان هتتم عمليه الفرمطه للبارتيشن وعمليه التهيئه والتاهيل للبارتيشن. هنا هضغط على فينيش. هنا هتتم على طول عمليه القراءه للبارتيشن. هنا بيتم عمليه الفرمطه والتاهيل. هنا تمت عمليه التاهيل للبارتيشن ده. هنا بيقول لي اسمه علي بحرف الار، هنا باجمالي مساحه 150. يبقى عملنا طبعا بارتيشن وبارتيشن تاني، هنا واخدين الوان مختلفه عن اللون الاسود. هنلاحظ كمان ان القيمه المتبقيه معايا في الهارد باجمالي مساحه 581 جيجا بايت. هنا لو جينا فتحنا ماي كمبيوتر هنلاحظ ان احنا بقى عندنا 5 بارتيشنات، الثلاث بارتيشنات الخاصه بالجهاز اللي احنا شغالين عليه، وتم اضافه البارتيشن اللي احنا عملنا له عمليه تهيئه وتوصيل للجهاز عشان نقسمه. هنا عملنا بارتيشن الاولاني باجمالي مساحه 200 جيجا، وعندنا هنا البارتيشن الثاني باجمالي مساحه 150 جيجا. طبعا انا كده انتهيت من شرح فيديو النهارده، وعرفنا نطبق ازاي نعمل تقسيم للهارد بتاعنا بدون استخدام اي برامج على الجهاز. اتمنى يكون الشرح عجبكم. لو الفيديو فادك ما تنساش تدعمني بلايك وسبسكرايب في القناه وتفعل زر الجرس علشان يصلك كل جديد بنقدمه، وانتظرونا بفيديوهات قادمه ان شاء الله. كان معكم محمد جمال من قناه معلومات وتقنيات. مع السلامه.